المنافسة اشتدت بين شركة سامسونج وهواوي على مسألة الكاميرا الأمامية، وصور شبه مؤكدة للجالكسي S10 بلس القادم، وبرضو كاميرات ما توقعناها في الجهة الأمامية، 2 بدل واحدة. وأكيد نتكلم على تفاصيل الإيربودز 2 والتسريب حقها ومتى حتجي هي والإيربودز 3. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من العلوم والتقنية، وهذه الحلقة أيضا بالتعاون مع زين ومحتوى خاص لهم. فأول شيء خلينا نبدأ بالأخبار ونتكلم على ساعة برمجة حتكون في المملكة العربية السعودية في مشاركات كثيرة لساعة برمجة، وترى هي ما هي مقتصرة فقط على المملكة، أي واحد موجود وين ما كان حول العالم يقدر يشارك في ساعة برمجة Hour of Code. مايكروسوفت مع وزارة التعليم هنا مثبطين حملة وشيء جدا خرافي، موجود عندكم ثاني رابط في الوصف حق الفيديو، هتقدر من خلاله تعرف كيف تضبط لك ساعة برمجة لو انت حتى مدرس، كيف انت تقدر تشارك لو انت حتى ما انت مدرس تبغى طالب كذا تنبسط في البرمجة. الموضوع ما يحتاج خبرة، ما يحتاج اي شيء، وصدقوني بتعرفوا من خلال تجربة هالساعة اذا انت فعليا لك شغف على البرمجة ولا لا، وتقدر تخطط مستقبلك بشكل افضل. مع تخطيطك للمستقبل لازم ايضا تضبط امورك مع العائلة والاصدقاء واي واحد مع حساب في نفس المتجر حق ابل او نفس المتجر حق اندرويد، وهذه المشكله في اداره هذه الحسابات وطريقه الاشراف الابوي اللي موجود عليها. فسوينا لكم حلقه خاصه مع زين، هذه الحلقه توضح لك كيف على الايفون وكيف على الاندرويد تقدر تضبط موضوع الاشراف الابوي، وخطوه خطوه الامور جدا سهله. منها تعرف انه منظومتك جدا ممتازه في اداره التطبيقات مع العائله، بالاضافه ما حد يسوي شراء تطبيقات وشيء وانت ما تدري، وما يحطوا تطبيقات على اجهزتهم الا اللي هي سليمه لعمرهم. باقه 299 مع زين تتيح لك الحصول على ايباد مجانا، فيمديكم تشيكوا على الباقه وتشوفوا العروض الخاصه والاشياء اللي موجوده عند زين. فورمولا اي اقترب في المملكه العربيه السعوديه، ونتكلم على الحدث اللي سيقام في الدرعيه. الفورمولا اي كعادتها تصير جولات حول العالم، جولات كثيره. الجولات هذه كل المتسابقين حقون سيارات الفورمولا اي يجمعون نقاط، فالجوله الاولى ولاول مره حتكون في المملكة العربية السعودية. وأيضا عندكم لو لاحظتوا على سناب شات سويت التغطية حقة البراند اللي طلع والثيمد الطيارة اللي هي براندد على الفورمولا اي من الخطوط السعودية، كونهم الناقل الرسمي واحد الرعاة لنفس الفورمولا اي والحدث اللي حيصير في المملكة العربية السعودية. كان في سيارة فورمولا اي مع اي بي بي واكثر من شركة، اليانز والشركات هذه كلها. السيارات الكهربائية حقة الفورمولا اي خرافية، حضرتها في هونغ كونغ، كان شيء حدث جدا جميل. متشوق لهذا الحدث في المملكة العربية السعودية، وعلى البركة موضوع الخطوط السعودية والطيارة اللي فعليا ضبطوا التصميم بشكل جدا جذاب. إذا فاتك الفيديو حق التعاون اللي صار من سوبر ساف مع مجموعة كبيرة من تقنيين العالم وكنت من ضمنهم، فبحط لكم رابط هذا الفيديو في وصف الحلقة. سوبر ساف كالعادة كل سنة يسوي أفضل أجهزة، وأيضا يسوي أفضل تقنيات خارج نطاق الجوالات. شاركت معاه في هذه الفيديوهات. إذا فاتكم الفيديو شوفوه وقولوا جاي من عند فيصل السيف كذا بس، حطوها بالعربي بالإنجليزي، ضبطوا الأمور. على فكرة أنا معلقة هناك بعد في الفيديو، فاذا تعطوا لايك وتعلقوا هناك الله يقويكم يا رب. الحين نروح لاخبار تقنيه وبسويها برتم سريع، اول كم وحده لانه فعليا ما ابغى نقعد نبحر فيها واطول عليكم، تعرفوا ويكند وناسه وبسط. فاول شيء تعطونا لايك كذا بس. ثاني شيء ابشروا الحين طريقة سريعة. أول شيء أتكلم في اليابان، أول بث فضائي بدقة ال 4K وال 8K رسميا بدأ هذا البث. تعاونت شركات كثيرة على إيضاح المحتوى وإنتاج محتوى خرافي وتعديل محتوى سابق على أساس أنه يطلع في ال 8K كويس. التلفزيون اللي يشغل لك هذا البث الفضائي تقريبا قيمته 6000، يبغى لك أكثر من سلك HDMI، لأنه فعليا 2.1 HDMI ما هي موجودة بشكل كامل للكونسومرز. فنتكلم على شيء خرافي فقط على كوكب اليابان. ثاني خبر، منافسة جدا سريعة قاعدة تصير بين بيودي باي وتي سيريس. هذول القناتين عندهم أكثر من 7 أو 76 مليون مشترك على اليوتيوب، فكل القناتين قاعدين ينافسوا بعض بيحاولوا يسابقوا بعض. فواحد هكر من نفس الفانز حقين بيودي باي ايش سوى؟ قاعد يهكر بعض الطابعات عند الناس ويطبع لهم خطاب انهم يلا انقذوا بيودي باي واشتركوا من جدك، والله يقويهم يا رب العالمين في الاشتراكات والامور هذه كلها. اتوقع الهند بكل بساطة تفوز. نسبة السكان يا جماعة اذا نص السكان اشتركوا خلاص راحت، هذه هي كل القناة راحت وصارت فعليا تي سيريس القناة الأولى بالاشتراكات. خبر ثالث سريع، وجوجل يمكن تقتل هانج اوت
بعام 2020 للمستخدمين الكونسيومرز. لو لاحظتوا انه تطبيق هانج اوت وخدمه هانج اوت بالاصح ما هي منتشره بشكل جدا كبير، والاستخدام حقها قاعد يقل، والناس قاعده تنفر لشبكات تواصل اجتماعيه اخرى، شيء منطقي. كمان نتكلم عن جوجل بيكسل 3 النسخه الخليفه للبيكسل 2، كان فيها مشاكل جدا كثيره وانتقادات على مساله ال4 جيجا بايت من الذاكره. انتظرنا تحديث السوفت وير وتجنبت اني اتكلم في الموضوع، انه اعرف انه السوفت وير هو الاساس. فعليا نزل التحديث اللي يصلح كثير من المشاكل والعيوب حقه المالتي تاسكينج، تعدد المهام، وتضبيط الامور على نفس الكاميرا والتقاط الصور على نفس البيكسل 3. حمل التحديث وامورك زي الفل. هواوي خايفه من اللي قاعد يصير في ZTE وغيرها من الشركات الصينيه في المواجهه والمنع من استخدام بعض القطع الامريكيه، وايضا احتماليه جدا ضعيفه انهم يمنعوا من استخدام الاندرويد. هواوي اصلا من عام 2012 قاعده تخطط لاكثر من طريقه بديله تقدر من خلالها تستغني عن نظام التشغيلي حق اندرويد. مهما سووا مهما عملوا ما في، الاندرويد هو الاساس في هذه المنظومه. اوكي، مدري ليش جيت على الكاميرا دي. فالمهم مؤكد انه هواوي عندها اكثر من نظام تشغيلي قاعده تشتغل عليه وقاعده تطوره. هل الموضوع بيطلع للنور ولا لا؟ هم اذكياء قاعدين يسووا خطه بديله في حال. هل الخطه هذه بتنجح ولا لا؟ ما ادري، ما اظن يعني انه يكفينا نظامين جدا ممتازين بتطبيقاتهم، ولكن ننتظر ونشوف الوقت وش حي يثبت لنا. سوني قاعده تفكر خارج الصندوق وتبغى تجيب لكم الجوالات اللي تنثني وتتصفط، ولكن تكون شاشات فيها شفافه، شاشات شفافه اكثر ما تكون شيء ثاني. لو تعرف بلاك ميرور، الجوالات اللي موجوده في بلاك ميرور كانت شفافه نوعا ما ومغريه بالستايل حقها والاسلوب حقها، فيمكن فعليا يا الفولدبل تتصفط المنحنيه ذي او نفس الشفافه هي الترند القادم. الحين خلاص خلينا الرتم كويس. اذا هذا الرتم يعجبكم في الاخبار قولوا لنا من خلال التعليقات واللايكات، ويمكن يصير دائما اخبارنا كذا سريعه، واحاول فقط اجيب التفاصيل على الاشياء اللي تسوى. وهنا لازم نتكلم على استفتاء صار الحلقه الماضيه معاكم. وش رايك بموضه الثقب اللي يصير في الشاشه؟ 74% قالوا افضل حل حاليا انه احسن من القذله، 9% قالوا انه تو افضل، و16% قال ما تفرق. مساله تعود بس. الله يحترمكم انتم من جد، مساله تعود فقط على موضوع القذله والموضوع الشكل، وانت مبسوط في الجوال. يعني هذول الناس اللي فعلا ماخذينها ايزي، تيك ايزي، الامور تمام، استثمر في الجوال اللي يناسبك. من هذا نروح للخبر حق شركه هواوي ونتكلم على النوفا 4. تم تاكيده، حيكون المؤتمر موجود في تاريخ 17 ديسمبر. 17 ديسمبر حيكون مؤتمر اطلاق النوفا 4 اللي فعليا من التسريبات والصور التشويقيه هذا هو الجوال اللي فيه دائره حقه الكاميرا في الواجهه الاماميه للجوال، نفس الجهاز اللي المفروض تسبق فيه هواوي سامسونج بذكاء وش سووا؟ راحوا قالوا مؤتمرنا حيكون في تاريخ 10 ديسمبر. من خلال 10 ديسمبر حنطلع جوال الاي 8 اللي فيه الثقب اللي في الكاميرا، ومن هنا حنكون سبقنا الباقيين، مفروض انه جوالهم حيكون ناضج اكثر ويطلع للمستخدمين. ما اقول ناضج اكثر من ناحيه النوفا لا، ولكن انه هم فعليا يطوروا الشاشات، فنقدر نعرف هم تطويرهم للشاشات وش نتج عنه. كل الشركتين منافستهم والتحدي بينهم جدا ممتاز لمصلحتنا. لو لاحظتوا الفئات السعريه والجوالات فيها تقارب جدا كبير من بعض، حينافسوا بعض في السعر، حينافسوا بعض بالخدمات والخصائص، واحنا المستخدمين اللي حنستفيد. ومن ناحيه تاكيدات بعض الخصائص في الاي نتكلم على الاسبكت ريشيو حق الشاشه، نفس ابعاد الشاشه 19.5/9، فحتكون الشاشه انحف واطول شوي من نفس الجالكسي S9 الحالي والاس 9 بلس. نتكلم ايضا انه الخاصيه الثانيه انه 2 او الفتحه اللي موجوده على نفس الشاشه ككاميرا، التنبيهات تم ازاحتها لليمين شوي، وهذا الشيء اللي بان من لقطه للشاشه او تبين لكم ان التنبيهات مزاحه شوي لليمين على اساس تترك المكان لهذه الكاميرا. الامور جدا حماسيه ومتشوق انه تبدا عام 2019 بدري مع اطلاقات ديسمبر لهذا العام. دائما كنا نتكلم انه في تشبع جوالات، ولكن جارتنر نفسهم ياكدوا من الارقام اللي قاعدين يطلعوها في تقاريرهم انه لا، ما زال في نمو في قطاع الجوالات، ما زال في تزايد جدا كبير في نسبه المبيعات من ناحيه الشركات الثلاثه الاولى، سامسونج ثم هواوي ثم ابل، حتى المركز الرابع شاومي، المركز الخامس اوبو. هالشركات هذه ما زال النمو موجود فيها، وما زالت قطاع الجوالات كويسه، وما زالت تنتشر. فئه الاي والنوفا اتوقع من اكثر اللاعبين ايجابيا هذه السنه عام 2018 في اعداد البيع وانتشار الكبير اللي قاعد يصير للجوالات. فكويس الجوالات كل ما لها تنتشر. ثقافه ايجاد جوالات واستحداث الجوال للمجتمعات اللي ما فيها كثافه جوالات انا اراها شيء جيد. اذا جمعها انترنت، حيجي تواصل، حيجي محاكاه، حيجي خدمات، حيجي تطبيقات شراء، حيجي ناس تقعد
تقعد تفتح بزنسز إن شاء الله على الشبكات الاجتماعية، أشياء كثيرة جميلة بإذن الله حلوة. ننتقل لخبر جدا غريب ومستغرب، إنه نفس شركة سامسونج في موضوع قضية رفعته على أحد الشركات المزودة لتقنيات الشاشات، بالذات لو تكلمنا عن الفلكسبل ديسبلايز، الشاشات هذه المنحنية. تتهم سامسونج فيها نفس الشركة بتسريب معلومات خاصة بالتقنيات والتكنولوجيا نفسها اللي قدروا من خلالها يوصلوا له هذه الشاشات لشركات صينية. هذه التسريبات جابت حوالي 18 مليون للشركة المصنعة للقطع. الشركة المصنعة للقطع وزي موضوع الثقافة الكورية قالوا أبدا إحنا ما عمرنا في حياتنا سوينا أي شيء زي كذا، نفتح أبوابنا لكل التحقيقات وإحنا جاهزين لهذا الأمر، وإحنا نحترم كل علاقتنا مع كل المزودين حقون القطع اللي معانا، طبعا قصدهم سامسونج، وما عندنا إلا كل خير. فيبغانا ننتظر ونشوف التحقيقات هل فعليا تم تسريب هذه التقنيات، وحنشوف شركة صينية قريب تطلع لنا شاشة فولدبل تشبه حقت سامسونج ولا لا. في تسريب جدا جميل يبين لنا الجالكسي S10 بلس القادم، ويبين لنا كاميرتين أمامية بدل واحدة، فمو دائرة، لا دائرة مطولة كذا، تحس الشكل رايق لما يطلع لك كاميرتين، والكاميرتين هذه 5 ميجا بكسل و8 ميجا بكسل. المفروض أن الظاهر تضبط موضوع الفيس اي دي والحركات الأخرى اللي تتسوى بالبورتريت وما بورتريت. ورا الجوال 3 كاميرات موجودة الدقة حقتها 16 16 13. هذه الكاميرات الثلاثة المفروض يكون في الإكسينوس 9820 أكثر من 6 جيجا بايت، إذا مو 6 جيجا بايت أكثر من 6 جيجا بايت، وإمكانيات أخرى زي وجود منفذ السماعة ما راح لسه، شاشة بتقنية الألتراسونيك للبصمة مدمجة فيها، الألتراسونيك هي البصمة مدمجة فيها، وفي أيضا منفذ USB تايب سي، بطارية 3700. لو كذا تأكد الموضوع صار كويس جدا. وارجع أقول لكم حسب مصادري أعرف أنه في 3 نسخ بتطلع. عندكم نسخة الجالكسي S10 S10 بلس والS10 كومباكت الأصغر وليس اللايت، الأصغر اللي حيكون الجوال يمكن يجيب لنا الفريم ريشيو أصغر ووذف كذا يكون زي الجوالات اللي متعودين عليها سابقا. فمتشوقين جدا لو فعليا تم تأكيد هذا الشيء، ولكن يمكن البصمة اللي جنب الكاميرات هذا الشيء الوحيد اللي ضايقني في هذه الصورة. وأبل رسميا يمكن تجيب لنا الإيربودز 2. لا تتحمس كثير لأنه الإيربودز 2 تطور بسيط عن الإيربودز 1، المفروض أن يكون فيها خاصية الشحن اللاسلكي على نفس الإيربودز. أما غير كذا أكيد بتيجي الكيس وبيجي مسألة البساط حق الشحن من نفس شركة أبل. ولكن الشيء اللي يخليك تتحمس على عام 2020 أنه تكون في إيربودز 3 بتقنية البلوتوث 5، فيها إمكانيات كويسة وأفضل، فيها يمكن مدة أكثر لنفس تشغيل المحتوى، بالإضافة إلى البت ريت حق نقل المعلومات يكون عالي، فأنت تتكلم على صوت أنقى وأفضل. فهنا نتكلم على شركة أبل واقعيا ما في إيربودز 2 تتحمس لها، خصائص لن تتغير، شحن لاسلكي هو الشيء الوحيد اللي تأكد حسب نفس التسريبات. هذا اللي بيجي عندنا في فترة 2019. ما زالت الإيربودز نفسها من أفضل المنتجات كإكسسوارات طلعتها أبل في هذه السنة، انتشرت وجابت لنا شكل انتشر من كثير من الشركات. ففعليا أبل في التصاميم ما حد يقدر ينافسهم. من قوة محقين التطبيقات قاعدين يحاولوا ينصبوا على الناس، تم اكتشاف تطبيقين فيهم مسألة نصب على نفس نظام الاي او اس. النصب كيف يصير بانهم يوهمك انه قاعد ياخذ لك قراءة لنفس اصبعك الابهاء او نقدر نقول الفينجر برينت، نفس البصمة، على اساس انه يوثق لك مسألة انه الصحة وما صحة وياخذ لك قراءات لك، او حتى انه قاعد يقرا لك الفال ولا اشياء زي كذا. هذا التطبيقين حق الصحة يسوي الاولى اللي قلتها، تيجي انت لما تحط البصمه حقتك هو يحاول يتمم عمليه شراء $99 ويتاكد من البصمه وانت تضبطها. لما واحد كان عنده رصيد غير كافي ما كان اكتشف هذا الموضوع، لانه على طول يحاول يسويها التطبيق بشكل جدا سريع على اساس يوهمك انه ما صار عمليه شراء ولا شيء. يعني ما ادري ايش الهدف من تطبيق زي كذا، ويحاولوا يضبطوا سكام. انت اوريدي تقدر تشتكي، تقدر تضبط امورك في متاجر التطبيقات وتحاول تاخذ فلوسك، او يقدر تسكر التطبيق. فاذا انت اصلا مريت بسكام نصبه من احد التطبيقات لا تتنازل عن حقك واشتكي وسوي اللي تقدر عليه، لانه هذا حقك. وفي حركه استراتيجيا كويسه وتذكرنا بكل السياسات اللي تصير في الايفونات، لما كل الشركات تتكلم انه ابتداء مع عام 2019 هيبدا ينزلوا ال5G في بعض نسخ جوالاتهم، هذه الشركات كلها. في تقرير يوضح أن شركة أبل لن تضع تقنية ال5G إلا في جوالات 2020. هل هذا آراء تأخير؟ لا دفاعا عن أبل ولا شيء، ولكن أنتم فكروا فيها يا جماعة، من مسألة استراتيجية. فعليا ما انتشر ال5G، ليش مستعجلين الناس وبيحاولوا يحطوا الجوالات كلها 5G؟ إذا جت جوال 5G، إذا أنا وياك الحين قاعدين نشوف الحلقة، أنا هنا في المملكة وأنت وين ما كنت حول العالم، إذا اشتريت جوال 5G ما حنستفيد منه شيء.
ابدا ما في شبكات كافيه مؤهله انه استخدم واستفيد من ال5G في كل مكان اروح له. ما هي. طيب ليش ابغى ال5G؟ وهل تتوقعوا انه في سنه خلاص العالم كله 5G؟ لا. 2020 لا. فالمسألة كلها انه التخطيط المفروض حتى عندنا هنا في المملكة 2022 ال 5G يكون منتشر بشكل كويس. طيب لو وقتها اجيب الجوالات اروح اجيب لي مبلغ وقدره على الجوال على اساس فيه 5G وننتظر ونشوف. يعني حتشوف المؤتمرات الظاهر حقت عام 2019 بنحضرها ونقعد نقول اوه 5G اوكي ايش نسوي فيه؟ ما ادري. فهذه نروح الحين اخر شيء مسألة الايفون 10R وسؤال جدا رهيب شاركناكم معاه او استفتاء. هل تشوف الايفون 10R جهاز ناجح؟ 61% قالوا جهاز عادي، 20% قال اي مواصفات ممتازة، 18% قال جهاز ضعيف جدا. نفس السؤال كان تشوف الايفون 10R جهاز ناجح لو كان ارخص؟ 79% منكم قالوا نعم فعليا لو كان ارخص. هذا يبين لنا انه الجوال بسعره ايضا يلعب دور جدا مهم في الانتشار، وهذا الشيء اللي قاعدين تستخدمه شركات كثيره سامسونج وهواوي لما يحاولوا يضبطوا الفئات السعريه حقتهم على الجوالات المتوسطه والجوالات الرائده ويعطوك خيار كثير لك انت تعرف انه مختلف الاسعار تجيبها. عارف من الحقائق انه في مصر الحين ما في ناس كثير يشتروا مثلا الميت 20 برو، ما في ناس يشتروا النوت 9، ما في ناس يشتروا الايفون 10R، ايفون 10s ماكس، ايفون 10s. ليش؟ وضع الاقتصادي في مصر وكثير من الدول العربية هذه الجوالات ما تنتشر بشكل كبير. هل الغلط من المستخدمين؟ لا، الشركات نفسها ما عطت خيارات اكثر للمستخدمين. وعلى فكره الايباد 10 الجديد البرو موجود وقاعد اسوي المراجعه وابغى استشيركم في حاجه. تبغوني اسوي لكم حلقه عنه مراجعه كامله، وكمان تبغوني اسوي حلقه على مساله ايبادات ارخص زي الفيديو اللي سويت لكم اياه اول عن ايفونات ارخص، تبغى اسوي لكم فيديو زي كذا وابين لكم كيف ب 400 ريال تقدر تجيب لك ايباد رخيص ولا لا؟ اعطوني في الكومنتات نفسها، وايضا لا تنسونا من الاعجاب اذا عجبكم المحتوى حق الحلقه. باقي خبر داري والله. طيب بس قاعد اسالهم، هل تتوقعون ايضا ان شركه ابل تغير التصميم حقها الثوري اللي موجود في ال 10s وال 10s ماكس؟ نوعا ما نعم، يمكن يكون في بعض التعديلات على هذا التصميم، فانه ترجع مساله البصمه وتنضع بصمه على الشاشه. لما تنضج التقنيه دائما تتبناها ابل بشكل كامل، فاذا جت بصمه في شاشات الايفونات الله يستر من زياده السعر، ولكن ايضا اكيد حتكون ناضجه بشكل جدا جميل. فالمفروض انه من بعض الاخبار حيصير في بعض التغييرات لا نفس التصميم الأمامي للجوال، من مبدأ يمكن بيزلز ما تتأثر، ولكن القاعدة الأساسية فوق أو نقدر نقول أن الناتش اللي موجود فوق يحمل الكثير من الحساسات، يمكن تقل نوعية أو مجموعة من هذه الحساسات وتعوض ببصمة موجودة على الشاشة مع نفس الجوال. البصمة في الشاشة قاعدة تبني كفاءة جدا كويسة، جيلها الثاني جدا ممتاز، وأكيد مع جوالات سامسونج كمان القادمة حنشوف تطور لهذه التقنية بشكل جدا كبير. أثناء ما أنتم قاعدين توصلوا للمرحلة هذه من الفيديو، أول شيء يعطيكم العافية، شكرا لكم. أنا الحين في الصين، نعم موجود في الصين ومع رحله مع احد الشركات. تابعوني حتلاقوني موجود على انستغرام ستوري، وتلاقوني موجود ان شاء الله بحط لكم شوي على يوتيوب ستوري، اذا ما تابعتوها تابعوها جدا رهيبه في قسم الاشتراكات في تطبيق اليوتيوب، وبالتاكيد على سناب شات موجود باذن واحد احد. نهايه الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.